Watch it, turn it. Bonjour، ان شاء الله تكونوا ملاح. Alors اليوم راح نخرج من وهران، عندي c'est pas un événement، بعدا نفهمكم واش عندي. المهم راح نجي للشرق، بصح باش نقول لكم في الشرق وين ما نقول لكمش، خليها لكم surprise. زعما جيت راح ندير لهم surprise، نقول لهم مع من راني. واحد ما قيمني على بالكم، والله واحد ما قيمني. قولي والله. Salut. Bonjour عليكم، والله الله عليكم comme d'hab. باش نوصيكم حاجه، كي تحبوا ديروا حاجة لازم تنوضوا بكري عند المشي عادي. الا كنت بكرو 6 تاع الصباح. Voilà. بصح هو ينوض وقت ما يحب. نتوما تنوضوا على 6. Alors les filles، جيت نعطيكم واحد le bon plan. هذا اللي مداري يغسل لي بها على شعري. Bon، عندكم هذا le glow تاع باينة بلي تاع la brillance، parce que اسمو le glow. هاوليك راه دايرو، شوفوا شحال يدير، 80 اورو، وهو راه دايرو moins 50%، سما نص le prix تاعو. هاوليك كاين هذا تاني full repair، هذا معناتها soin réparateur. هاوليك hydratant، شوفوا كيفاش يجي هايل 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 هايل، ما تندموش عليه. عبالكم تدو وحده هكذا تحكم لكم شحال بزاف، تحكم تشد هذه تشد بزاف. Voilà، donc تلقاوهم عند عادي ومرحبا بكم، وكي تجوا من عندي bien sûr راح يعاونكم plus.